رسالة احتفظ بيها من اصغر الخدام، من الما عاجبك من حضرة اللطام. احس من بيتنا مطلعين 10 كنوز، من مطلع هدوم السود مال العام. سنة إلا شهر كلها لك دق طبول، تغثك شهر واحد دقة الدمام. شهر بي زينب تلملم ايتام ايتام، وعينك سالمة وبعين اخوها سهام. اهن عرسين واحد على الثاني بعيد، التهب عرسك وخليني العرج جسام. ولك لا تقطف حجار على ضعن حسين، شنو شوية الحجار القاطفو بالشام. على فراشك وتكتب ما يصير يصير، وعزيزة قلب ابوها بالخرابة تنام.